سلام الله عليكم متتبعي قناة الهندسة. اليوم جيتكم بسلسلة جديدة مهمة جدا كيف تشوفوا دابا حول لي مارشي بيبليك سويت لو ديكري دو مارشي بيبليك 2013 كما تشوفوا هاهي. هاد السلسلة مخصصة للناس اللي خدامين في لي سيرفيس ديال لي مارشي بيبليك كيلكو سوا كانتي في ليطا او لا في البريفي، والعاملين في المجال ديال الهندسة يعني الناس اللي خدامين في الدومين، وكذلك الطلبة والمتدربين الذين لا يزالون باقي تيقراو، حيث من خلال الرسائل التي توصلت بها ومن أكثر المواضيع المطروحة هو درس حول فورماسيون ديال لي مارشي بيبليك. لهذا جيت نلبي لكم الطلب ونشرح لكم هذا الإشكال ديال الصفقات العمومية أو لي مارشي بيبليك من البداية حتى النهاية وبشكل مبسط جدا وبالدارجة باش كل شيء يفهم مزيان. قبل ما ندخلوا في السلسلة، حيث هي السلسلة عبارة عن دي بارتي، عبارة عن أجزاء، كاين الجزء الأول ولا غادي نشوفوا دابا، وإن شاء الله راه نخدموا الجزء الثاني إلى آخره حتى نكملوا السلسلة ديالنا. قلنا قبل ما نبداو هاد السلسلة لابد أن أشير على واحد النقطة، لأن النقطة مهمة جدا، حيث الأغلبية ديال الناس تيشوفوا المحتوى اللي تنلوحو في القناة ولكن ما كاينش واحد الاشتراك في القناة. هذا ما يحز في النفس صراحة، وما تيبارطاجيوش المحتوى اللي تعم الفائدة. وكذلك كما لبيت لكم الطلب متتبعي الأعزاء على إنشاء مجموعة في الفيسبوك اللي هي تكنيسيان اي انجينيور جيني سيفيل بي تي بي ايفردي. إذا لا تبخلوا علينا بالانضمام للمجموعة لتكونوا كذلك أنتم أعضاء في المجموعة. راني كنحط فيها جميع الأمور المتعلقة بالهندسة، لي كور، لي فورماسيون اكسيتيرا. إذن على بركة الله نبداو السلسلة ديالنا. السلسلة ديالنا قبل ما نبداو المارشي بيبليك او الصفقات العموميه غادي نستندو على واحد السند اللي عنده علاقه باللي مارشي بيبليك، اللي هو ديكري نيميرو 2/349 دي 8 جمادى الاولى 1434 20 مارس 2013 غولاتيف او مارشي بيبليك. هذا هو السند اللي غادي نخدموا به هاد السلسله ديالنا. هادي دابا غادي نشوفوا غير لابارتي الاولى غادي نشوفوا شنو هما هي لي فاز ديال لي مارشي بيبليك، شنو هما لي بروسيدور ديال لا فاز دو بريباراسيون، اي ابري غادي نشوفوا لابارتي الثانيه اللي هي لا فاز ديال لا باساسيون او لا سيونس ديال لوفرتور دي بلي، اي فينالمون غادي نشوفوا لا فاز ديكزيكسيون ديال لي تخاف. دابا غادي نشوفوا اولا لا فاز دو بريباراسيون. المهم لو مارشي بيبليك il réalisé en 3 phases، يعني في 3 ديال لي فاز. فيه لا فاز الاولى هي لا فاز دو بريباراسيون، لا فاز الثانيه هي لا فاز دو باساسيون، اي فينالمون كاينه لا فاز ديكزيكسيون. بالنسبه لا فاز الاولى والثانيه هما ce sont des phases de préparation et passation sont régies par le décret relatif au marché public. بمعنى اش؟ عندك هاد لا فاز الاولى ولا فاز الثانيه عندها علاقه بهاد الديكري ديال لي مارشي بيبليك، يعني جميع لي زارتيكل اللي كاينين في هذاك لو مارشي بيبليك عندهم علاقه مع هاد لا فاز الاولى ولا فاز الثانيه. اما بالنسبه للا فاز الثالثه كاين واحد ريغلومون اخر اللي هو سي سي اش جي. هاد سي سي اش جي مقسوم على دو تيب، مقسوم على سي سي اش جي تي او سي سي اش جي ايمون. بالنسبه لسي سي اش جي تي عنده علاقه بلي مارشي دي ترافو، اما بالنسبه لسي سي اش جي ايمو عنده علاقه بلي بريستاسيون دي زيتود، يعني لي زيتود تكنيك، كونترول جيو تكنيك، توبوغراف اكسيتيرا. بمعنى هاد التروا فاز هما لخصتهم على في هاد لو شيما. اولا لا فاز دو بريباراسيون، يعني لو ميتر دوفراج. يعني شنو هو لو ميتر دوفراج؟ لو ميتر دوفراج غادي تسمعوا هذا المصطلح ديال لو ميتر دوفراج، غادي تسمعوا لو مارشي، غادي تسمعوا لابيل دوفر. بالنسبه لو ميتر دوفراج هو صاحب المشروعيه، كيلكو سوا كانت الاداره او لا
انتربريز بريفي الى اخره. المهم صاحبة المشروع تتكون لا فاز دو بريباراسيون، غادي نشوفو كل فاز باللي ديتاي ديالها. غادي نشوف لا فاز دو بريباراسيون يعني تتكون دراسة، لا فاز دو باساسيون لا دات ديال لوفيرتور دي بلي يعني لا سيونس على حسب لي كونكيرون اكسيتيرا، اي فينالمون ليكزيكسيون يعني داك البروجي كمل. دابا غادي نشوفو لي تيب دي مارشي بيبليك. ملي قلنا المارشي سي كوا ان مارشي، مارشي هي واحد الكونطرا بين لو ميتر دوفراج اللي صاحب المشروع اي اون بيرسون فيزيك او مورال appelé entrepreneur fournisseur ou prestataire de service. بمعنى اش؟ مارشي هو عبارة عن واحد الكونطرا اللي تجمع بين صاحب المشروع اللي هو لو ميتر دوفراج اللي هي لادمينستراسيون وبين واحد بيرسون فيزيك ولا مورال بحال شي اونتربريز سوسيتي فورنيسور بيرو ديتيد بيرو دو كونترول. هذاك هو لو مارشي. لو مارشي il compose deux types. عندنا premier type هو les types selon la nature du marché public يعني، و deuxième type هو les types selon le mode d'exécution du marché. غادي نشوفو هادو ce sont des types du marché. نشوفو بالنسبة لي تيب ديال المارشي. اولا غادي نشوفو لي تيب selon le mode d'exécution du marché يعني اشنو كاين فيهم. كاين فيهم مارشي كادر، مارشي reconductible، عندنا marché à l'outil et finalement marché à trancher conditionnel. كل وحده غادي نشرحوها. بالنسبه للمارشي كادر، المارشي كادر بمعنى انه ما تيحددوش ليك لا كونتيتي اللي بغاو اكزاكت. بمعنى اش؟ ان الاداره مثلا بغات دي باكيت ديال لي بابي، تتعيط على الفورنيسور تتقول ليه ودي راه انايا خاصني دي باكيت ديال لي بابي. هذاك الفورنيسور تيبقى يفورني على ديك لادمينستراسيون او لو ميتر دوفراج حتى تيكمل هذاك لو ميتر دوفراج تيكمل البروجي ديالو اللي يحتاج فيه الورق. اي فينالمون هذاك لو فورنيسور تي باش يتخلص تيحط دي فاكتور باش يتخلص في البيمون ديالو. يعني اون جينيرال لو مارشي كادر هو ما تنحددوش فيه لي كونتيتي اكزاكت. بالنسبه للمارشي ريكونديكتيبل، لو مارشي ريكونديكتيبل هو واحد المارشي اللي كل عام يعني تيتجدد. بمعنى اش؟ مثلا لادمينستراسيون او لو ميتر دوفراج بغا يدير مثلا بغا يلونسي المارشي ديال ميناج او لا ديال لا سيكوريتي. هاد لو ميناج او لا سيكوريتي تعيط على ديك لونتربريز تبقى يدير معها كونطرا ديال العام، العام الاول العام الثاني العام الثالث اكسيتيرا. يعني كل عام تيعاود معها، او لا كاينه او لا تيدير معها 3 سنين، تيحدد معها 3 سنين ابخي صافي ما يجددش معها يشوف شي شركه اخرى. هذا هو لو مارشي ريكونديكتيبل. لو مارشي الوتيس، لو مارشي الوتيس سا فو دير هو واحد المارشي اللي فيه بزاف ديال لي لو. باغ اكزومبل مثلا عندنا واحد المارشي ديال الكونستركسيون، مثلا ديال واحد الكونستركسيون ديال سونتر ديال مثلا كومبلكس سبورتيف يعني مركب رياضي. هذاك الكومبلكس سبورتيف فيه دي بارتي يعني ديالو، فيه لو غروزوفر اللي هو البني يعني البنيه السيماء الحديد اكسيتيرا. كاين لو ثاني هو لي شاربونت ميتاليك يعني القصدير اللي تيكون فوق منه لي شاربونت اكسيتيرا. هنا كل حاجه تنحطوها في اللوغ ديالها. يعني مثلا اونتربريز ا، مثلا اونتربريز ا شدات الغروزوفر، لونتربريز بي شدات لا شاربونت، لونتربريز سي شدات مثلا ليليكتريسيتي. هذا هو لو مارشي الوتيس. وكاين الكونترير ديالو هو لو مارشي اونيك، ça veut dire انه يعني اونيك وحيد، يعني اونتربريز تتشد داك لي لو كامله. بالنسبه للمارشي اترونشي كونديسيونيل على حسب لي ترونش اللي عندك، يعني كل ترونش كيفاش تتحددها سويت المارشي ديالك. دابا غادي نشوفو لي تيب سولون لا ناتور دو مارشي. يعني في الاول شفنا ليكزيكسيون، دابا غادي نشوفو لا ناتور دو مارشي. عندنا مارشي طرافو يعني بمعنى اللي كما تنشوفو في الصوره
يعني المارشي طرافو ديال البنايات، يعني شي كونستركسيون، شي بنايه معينه. مارشي دو فورنيتور، يعني شي مارشي مثلا ديال البيسيات اولا ديال الكراسه اولا ديال لي سانيتير الى اخره. ثم المارشي دو سيرفيس، يعني خدمه معينه. بار اكزومبل مثلا كما تنقول كما سيرفيس، يعني كيلكو سوا مثلا كان ميناج اولا لا سيكوريتي الى اخره. دابا غادي نشوفوا مارشي ديتود، يعني مارشي ديتود كنقصدوا به لي مارشي ديال لي زيتود تكنيك، لي زيتود اركيتكتورال، لي زيتود توبوغراف اي جيوتكنيك. هادو ديال البيرو ديتود، ديال البيرو دو كونترول ديال التوبوغراف اي ديال الجيوتكنيك. هادو سوسون دي مارشي ديتود اللي تيديروا لنا واحد ليتود اللي تنتبازاو عليها انطلاقا من هذيك ليتود تنديروا طرافو، مارشي طرافو. اي فينالمون لي بريستاسيون اركيتكتورال، يعني هذه عندها علاقه لي زاركتيكت او المهندس المعماري. غادي نشوفوا دابا لو مود دو باساسيون، مهمه هذه. لو مود دو باساسيون عفوا اشنو كاين فيه ان ابيل دوفر اوفير، يعني بمعنى طلب عروض مفتوح، يعني جميع الشركات تقدر انها تشارك في هذاك لابيل دوفر، جميع الشركات. من بعد غادي نشوفوا ان ابيل دوفر ريستران. ان ابيل دوفر ريستران، هاد النوع ديال لي مارشي لو ميتر دوفراج او لادمينستراسيون تترسل غير لبعض الشركات باش يشاركوا في داك المارشي، يعني شي شركات معينه اللي تيعرفوا لواحد المشروع معين هي اللي تتصيفط لهم باش هما يشاركوا في هذاك لابيل دوفر. اما بالنسبه لابيل دوفر افيك بري سيليكسيون تنقصدوا به هو اولا تيكون واحد الدوموند ديال لي كونكيرون، يعني لي كونكيرون تيجيبوا لي بلي ديالهم، لي بلي دوسي ادمينستراتيف اي تكنيك اي دوسي اديتيف، تيجيبوه تكون واحد لا كوميسيون، واحد اللجنه تتشوف هذوك لي دوسي الا كانوا مزيانين تتعيط عليهم تتقول لهم جيبوا لي لو دوسي فينانسيير. ما كانش مزيانين صافي تي ايكارتيو. هذا لو بري سيليكسيون، يعني بمعنى سيليكسيون يعني تي سيليكسيونيو، يعني سيليكسيون اولي. من بعد ان ابيل دوفر نيغوسي، ان ابيل دوفر نيغوسي ça veut dire quoi؟ ان لادمينستراسيون او لو ميتر دوفراج تعيط على واحد الشركه معينه، تيجي تينيغوسي معها، تيقول لها مثلا انا مثلا نفترض مثلا واحد لو ميتر دوفراج مثلا، يعني بار اكزومبل مثلا ناخذ وزاره التجهيز والنقل واللوجيستيك والماء والبيئه. هذيك وزاره التجهيز والنقل بغات تبني واحد البون، يعني واحد القنطره. هذاك القنطره ما تعرفوش الشركات بزاف الا واحد الشركه اللي تتعرفها، تعيط عليها وزاره التجهيز، تقول لها ودي انني انا راه باغي ندير هذا البون. صافي هي تتنيغوسي معها بحال غادي تقدي ليا بشحال هذا البيجي اللي عندي اكسترا. هذا هو نيغوسي. او لا في واحد المرحله او لا في واحد الحاله الثانيه هو انه الا كان لابيل دوفر 3 المرات طلع انفريكتيو يعني ما شدو حتى شي واحد. لابيل دوفر تيتلونسا يا اما فيه الاغلاط يا اما حتى واحد ما دفعش ليه تيطلع انفريكتيو. ديك الساعات لادمينستراسيون تضطر انها دير ان ابيل دوفر نيغوسي. اما بالنسبه للكونسلطاسيون اركيتكتورال او الكونكور، هذا عنده علاقه بلي زاركتيكت. نبداو بالكونسلطاسيون اركيتكتورال. الكونسلطاسيون اركيتكتورال امتى تدار؟ الا كان المونطون ديال لو بيدجي ديال الطرافو قل من 20 مليون درهم تدار ان كونسلطاسيون اركيتكتورال. الا كان البيدجي ديال طرافو ديال مارشي طرافو اكثر من 20 مليون درهم تيكون كونكور. بمعنى اش؟ نفترض مثلا عندنا واحد المدرسه، هذيك المدرسه غادي تقام علينا بلي طرافو ديالها غادي تقام علينا ب 19 مليون درهم. هنايا ملي نبغيو شي اركيتكت، دابا هو تيتقام ب 19 مليون درهم قل من 20 مليون درهم، كنجيو تنديرو كونسلطاسيون اركيتكتورال عاديه، يعني فيها
فيها كونطرا، فيها ريغلومون دو كونسلطاسيون، داكشي عادي بحالو بحال اي ابيل دوفر. اما الا كان الى ديباسا 20 مليون الدرهم مثلا، هذيك المدرسه غادي تقام عندنا ب 40 مليون الدرهم، هنايا تنديرو il s'appelle concours. هذا الكونكور هو عباره على اش؟ يجيو دي زاركتيكت، يجيبوا دي ماكيت ديالهم، يجيبوا لي سكيس ديالهم، تياخذوا اللي احسن واحد هو اللي تيتخاد. اي فينالمون بوند كوموند هو واحد المارشي اللي صغيور، اللي ما تيدي 200 الف درهم، اللي ما تيديباسيهاش. هذا الطريقه كيفاش تيدار، يعني لادمينستراسيون تضغط على 3 ديال الشركات، مثلا ان هذيك لادمينستراسيون بغات تقاد مثلا لي سانيتر، يعني طواليطات مثلا ما تيديباسيوش 200 الف درهم او لا 20 مليون سنتيم، تضغط على واحد 3 شركات تقول لهم اجيو سيميسيونو في هذا، تسيميسيوني اللي اقلهم تيشد هذاك البوند كوموند. هذا البوند كوموند دار للناس الشركات اللي مبتدئه باش انهم يقدروا انهم يشدوا لي بوند كوموند. دابا غادي نشوفوا لا ناتور اي modalité de définition du prix. Selon l'article 11 ديال décret du marché public 2013 عندنا دابا بالنسبه لي بري ديال لي مارشي مقسوم على 3 ديال لي بارتي، فيهم مارشي ابري جلوبال، مارشي ابري يونيتير، اي فينالمون مارشي ابري ميكست. بالنسبه للمارشي ابري جلوبال يعني تيكون لو مونطو ديال داك المارشي فورفيتير، يعني مثلا بغيت ندير مثلا واحد الكرياج لواحد الاداره، هذاك غادي نقول ملي غادي ندير ليستيماسيون ديالي غادي نقولها فورفيتير، غادي تقام عليا مثلا ب 3 المليون د سنتيم او لا 30 الف درهم، هذا فورفيتير. مارشي ابري يونيتير يعني بار يونيتي، يعني كل ارتيكل ها اليونيتي ديالو ها بشحال تيتقام، بحال لي مارشي العادي اللي هذا هو لو مارشي ابري يونيتير. اي لو مارشي ابري ميكست يعني تيكون فيه، ملي تنقولوا ميكس يعني مخلط فيه الجلوبال ومخلط فيه اليونيتير، يعني تتلقى شي وحدين فيهم فورفيتير، بحال مثلا عندنا لاسونسون شونتي غادي نديرو لها فورفيتير، هذه مثلا تيراسمون غادي نديروه باليونيتي اكسيتيرا. هذا هو لو مارشي ميكست. واحد ملاحظه مهمه، لو بري دي مارشي سون فيرم ريفيزابل او بروفيزوار. بمعنى اش؟ فيرم يا اما هذاك المونطو تيكون مسدود، يعني ما تقدرش انك تبدل فيه، ما تتكونش واحد الحاجه تتسمى لا ريفيزيون دي بري، ما تتكونش نهائيا، او لا تكون ريفيزابل يعني تتكون يعني كل 3 شهور تيتبدل داك البري، يعني او تتكون عندنا لا ريفيزيون دي بري. و دابا غادي نشوفوا الديغولمون ديال لابيل دوفر، يعني المسار ديال لابيل دوفر. لا فاز دو بريباراسيون ديال لابيل دوفر، لا فاز ديال البريباراسيون اولا اشنو تنديرو لا ديتيرميناسيون دي بوزوان ا ساتيسفير leur spécification et leur consistance et l'estimation du coût de la prestation. Finalement choix du mode de passation. يعني الاولى اللي هي هذه، اولا ملي تيكون عندنا واحد في لافاز ديال البريباراسيون، يعني في لافاز ديال البريباراسيون قبل ما نلونسو لابيل دوفر تنحددو لي كونسيستونس ديال داك البروجي. بمعنى اش؟ مثلا بغينا نديرو مثلا واحد السونتر داكو، هذاك السونتر داكو غادي نقولوا اودي راه غادي يكون عندنا واحد ليسباس، واحد الهول، غادي تكون عندنا دو بيرو اكسيتيرا، تتحط ليه لي كونسيستونس اي ليستيماسيون ديال داك البروجي، يعني باش يتقام عندنا مثلا نفترض يتقام عندنا ب 1 مليون درهم. اي لو شوا ديال الباساسيون، يعني غادي نديرو لابيل دوفر ديالو، يعني لو ريغلومون دو كونسلطاسيون، تنحطوا ليه لو سي بي اس ديالو، تنحطوا لي موديل ديال لاكت دونغاجمون ديالو اي لو كوسيونمون بروفيزوار. اي من بعد تنديرو لا بوبليسيتي ديال لابيل دوفر، يعني تنحطوا لي زافي ديالو، لي زافي ديال لابيل دوفر. هذا هو لا فاز دو بريباراسيون ديال لابيل دوفر، يعني من قبل ما يتلونسا حتى يتلونسا في لي جورنال. غادي نشوفوا دابا لا فاز دو باساسيون دو لابيل دوفر، يعني لا فاز دو باساسيون يعني من بعد تلونسا لابيل دوفر غادي نشوفوا يعني تتكون عندنا ديزينياسيون دو لا كوميسيون دو لوفر دي بلي، يعني تتكون عندنا واحد لا كوميسيون، واحد اللجنه اللي غادي ترسل لنا هذوك الطلبات العروض اللي يحطوهم لي كونكورون، يعني المتنافسين.
من بعد تدار واحد ليكزامان ايجيجمون ديال لوفر، يعني نشوفوا دوك الناس اللي غادي ياخذوا هذاك لوفر، شكون اين واحد اللي غادي ياخذ داك لوفر سويت بزاف ديال دي ريغل غادي نشوفهم في لابارتي الثانيه في السلسله. اي فينالمون كلوتور دو لا بروسيدور، يعني يا اما يكون اتريبيسيون، يعني ان الكونكورون صافي شد هذاك المارشي ولا اتريبيتير، او لا يطلع انفريكتيو، يعني حتى شي واحد ما شدو، يعني يا اما حتى واحد ما دفع لابيل دوفر او لا حتى واحد ما شدو. لانيلاسيون تيقصدوا بها انه كان تلونسا لابيل دوفر واحد شي شويه لادمينستراسيون تراجعات وهي ديال لانيلاسيون في البورتاي بوبليك صافي تيتانيلا. كوميسيون دابيل دوفر، يعني منين كون الكوميسيون سويت لارتيكل 35 دو ديكري دو مارشي بوبليك 2013. اشنو تيكون فيه؟ تيكون فيه ان ريبريزونطون دو ميتر دوفراس، يعني خاصو يكون بريزيدون، يعني هو الرئيس ديال اللجنه، دو مومبر ريبريزونطون دو ميتر دوفراس، يعني واحد يكون في سيرفيس مارشي والاخر يكون في سيرفيس كيلكون ديال طرافو اكسيتيرا. يكون ان ريبريزونطون دو لا تي جي ار، يعني تريزوري جينيرال دو رويوم، يعني ديال الخزينه العامه. و تيكون ان ريبريزونطون دو مينيستير شارجي دي فينانس، يعني تيكون واحد من ممثل من الوزاره ديال الماليه، ولكن الا كان المونطون استيمي ا فايت 5 المليون درهم، الا كان قل من 5 المليون درهم ما تنحتاجوش هاد الريبريزونطون ديال وزاره الماليه، ولكن الا كان ديباسا 5 المليون درهم راه اوبليجي خاصو يكون في لا كوميسيون. اي بارفوا تتلاقى لو ميتر دوفراج ديليغي. المهم هذا اون جينيرال سويت لارتيكل اللي عندنا ها شنو اللي كاين. دابا غادي نشوفوا لا بوبليكاسيون لو دوسي دابيل دوفر كذلك، حيت حنا خدامين على حسب ديكري ديال المارشي بوبليك 2013 سولون لارتيكل 19 اي 20 ديال هذا الريغلومون ديال ديكري دو مارشي بوبليك. اشنو تيقول لك؟ تيقول لك pour lancement l'appel d'offres le maître d'ouvrage est informé la commission avant 8 jours de la publication dans les journaux. بمعنى اش قال؟ تيقول لك ان لابيل دوفر الا بغى يلونسيها لو ميتر دوفراج خاصو يعلم لا كوميسيون اللي قلنا لا كوميسيون فيها تريزوريي، فيها الفينانس، فيها ريبريزونطون ديال الفينانس، فيها مثلا لو ميتر دوفراج ديليغي. المهم هادوك لا كوميسيون اللي كاينه خاصو يعلمهم 8 ايام قبل من البوبليكاسيون في لي جورنو. علاش؟ باش الا كان شي موديف ولا كان شي رومارك يريكتيفيوها، الا عندهم شي ملاحظات ولا شي حاجه. سينو ما كان عندهم حتى حاجه اوتوماتيكمون تديباسا ديك 8 ايام تيتلونسا في لي جورنو. ملي دابا غادي نشوفوا لا بوبليكاسيون فين تتبلي في لي جورنو عرب اي فرونسي اي في البورتاي بوبليك ديال لي مارشي بوبليك في لو سيت ديال المارشي بوبليك. الحاجه الثانيه يعني الديلي ديال لا بوبليكاسيون ديال لافي دابيل دوفر دون لي جورنو خاصها تكون اخر بوبليكاسيون تبيبليات. باغ اكزومبل مثلا تبيبليات مثلا لي جورنو اليوم وفي البورتاي غدا، يعني لوندومان ديال غدا خاصو تتحسب الكرونو ديال 21 جور، يعني من لوندومان ديال بوبليكاسيون لابيل دوفر حتى لا سيونس ديال لوفيرتور دي بلي، يعني نهار اخر واحد، يعني اخر بوبليكاسيون تبيبليات لوندومان ديالها تنحسبوا 21 يوم حتى النهار ديال لا سيونس ديال لوفيرتور دي بلي، لا دات ديال لا سيونس ديال لوفيرتور دي بلي. كاين واحد ديكا نقدروا نبرولونجيو ديك 21 يوم ل 40 يوم الا كان عندنا سي لو مونطو دو بروجي بور لو مارشي ترافو ديباسي 63 مليون درهم، تنبرولونجيوها ل 40 يوم، ما تبقاش عندنا 21 يوم. او لا سي لو مارشي دو فورنيتور اي سيرفيس ديباسي 1 مليون اي 1 مليون درهم اي 60000، هذا بوغ لو مارشي ديال ليطا، يعني بالنسبه للوزارات. الا ديباسا 1,600,000 درهم بوغ في لي مارشي ديال ليطا يعني ديال الوزارات تا هو تيتبرولونجا ل 40 يوم. سي لو مونطو دو بروجي
pour le marché de fourniture et services dépassé 8,7 مليون درهم pour les marchés d'établissements publics des régions, provinces et des communes. بمعنى اش؟ هنايا بالنسبه للإطار يعني الوزارات، هنا بالنسبه للادارات العموميه ليطابليسمون بيبليك، بالنسبه للجهات وبالنسبه للعمالات والجماعات الا كان ديباسا 8,700,000 درهم. هذا سويت لارتيكل 20 ديال الديكري دي مارشي بيبليك 2013. دابا غادي نشوفو غوتيغي ديال لو دوسي دابيل دوفر، يعني غادي سويت لارتيكل 32 ديال لي مارشي بيبليك، يعني فين تنسحبو الدوسي ديال لابيل دوفر تنسحبوه من البيرو دوردر ديال لو ميتر دوفراج اولا باغ لو سيت ديال البورتاي بيبليك اللي هي www.marchepublic.gov.ma. يعني دابا غادي نشوفو دوموند ديكليرسيسمون، يعني الملاحظات. سويت لارتيكل 22 ديكري دو مارشي بيبليك 2013. شنو تيقول لك الارتيكل؟ تيقول لك ان لي كونكورون عندهم الحق انهم يسولوا لو ميتر دوفراج، يعني عن طريق واحد الكوريي يكون في الفاكس، سواء يصيفطوا لهم في الفاكس او لا يصيفطوا لهم في لافوا الكترونيك، و على في مده ديال 7 ايام افون ديال قبل من لا دات ديال لا سيونس ديال لوفيرتي دي بلي، يعني قبل من لا دات ديال لا سيونس ديال لوفيرتي دي بلي ب7 ايام خاصهم يصيفطوا لو ميتر دوفراج. اي لو ميتر دوفراج حتى هو عنده الحق انه خاصو يجاوبهم قبل من 7 ايام، وهذاك الجواب يانفورمي على لي زوتر كونكيرون. مزيان، دابا غادي نشوفو لي ريونيون او فيزيت دي ليه. يعني بارفوا تتلاقى مثلا لو ميتر دوفراج تيلونسي ان ابيل دوفر، تيقول لك خاصك دير واحد لا فيزيت ديال في هذاك البروجي اللي غادي يتبنى. لي كونكورون شنو تيديروا؟ تيمشيو لهذاك العين المكان، تيمشيو تيديروا لا فيزيت ديال تيكون معاهم لو ميتر دوفراج، تيديروا ان بي في، تيدير واحد لا فيزيت. هذيك لا فيزيت شنو تتكون في دوزيام تيير اونتر لا دات دو بوبليكاسيون اي لوفيرتي دي بلي، يعني في السيمانه الثانيه ديال البوبليكاسيون ديال لابيل دوفر. سويت لارتيكل 23 ديال ديكري دو مارشي بوبليك. من بعد ملي تيمشيو تيديروا الكونستا دي ليو اولا تيديروا الفيزيت دي ليو، تيديروا ان بي في، لو ميتر دوفراج يدريسي ان بي في و تيلونسيه في البورتاي بوبليك. اي فينالمون كنقول لكم ان لا بارتي الاولى راني كملتها، نتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم، وانتظرونا في الجزء الثاني من سلسله ديال الصفقات العموميه لي مارشي بوبليك اللي غادي نشوفوا في لا دوزيام بارتي لا سيونس بوبليك دو لوفرتور دي بلي. يعني غادي نشوفوا لي دوسي ديال لابيل دوفر، دوسي ادمينستراتيف، دوسي تكنيك، لوفر فينونسي اكسيتيرا، حتى ادجيجا لو مارشي، حتى لا بارتي ديال شكون اللي شد لو مارشي، لاتريبيتير ديال المارشي. اذا لا تنسوا خالص دعائكم لنا على هذا المجهود، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل خاصية الجرس لكي يصلكم كل جديد، وتبارطاجيو هذا الفيديو لكي تعم الفائدة، وتشاركوا معنا في الجروب ديال تكنيسيا انجينيور جيني سيفيل بي تي بي ايفيرتي في الفيسبوك. وكنقول لكم انتظرونا في الجزء الثاني ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.